بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنعرض شقق مفروشة للإيجار اليومي في منطقة الفاتح باسطنبول بتاريخ 16/6/2023. وطبعا احنا خشينا على الموقع اللي هو عندي موقع جودة حتى نطلع منه اللي هو بعض هذه الشقق. فلو لاحظنا احنا عندي هذه الشقة في منطقة الفاتح بتتكلف عندي إيجار الليلة الواحدة بحدود 60 دولار، الليلة بحدود 60 دولار في منطقة الفاتح. وعندي في الجانب اليمين هنا بعض اللي هي التقييمات لبعض الأشخاص اللي سكنوا في هذا الأوتيل. طبعا هي نسبة 8.4، وهذا من 294 تقييم، يعني دليل إنه كتير الأوتيل هذا اللي هي اسمه لوتس هوتيل في اسطنبول كتير مميز. طبعا هي منطقته منطقة الفاتح، هي معطيني بالضبط العنوان تبعه. ناخذ العنوان هنا ونروح من نستأجر المكان. طبعا معطيني أكتر من شغلة كمان، عندي في عندي واي فاي، في عندي airport transfer يعني قريب على المطار، في عندي بتعمل عملية check out للحجز تبعك، ممكن تحجز، ممكن ملاحظين أنتم معي كيف. تمام، خلينا نشوف الصور تاعت هذا الأوتيل. هاي الصور الأوتيل هذا، طبعا هاي 60 دولار في الجزء اليمين. ملاحظين يعني هاي الأوتيل بشكل عام. طبعا لأول مرة بتفوت عندي على القناة انزل لتحت سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان أعطيك كل يوم فيديو جديد. طبعا عملنا like للفيديو حتى انشروا الفيديو معنا في كل مكان والكل يستفيد، واحنا نواصل. يا ريت اي حد بخش الفيديو يعمل لي like للفيديو حتى يعني الاستمرارية يا شباب. تمام، ناخد فيديو تاني. طبعا احنا ماخدين من ضمن الخواص انه انا عندي 2 اشخاص واثنين اللي هو كبار، يعني كبار وصغار يعني. طيب كمان في عندي ب72 دولار برضو، هذه هي في منطقة الفاتح، هي جادسي اللي هي ميليتي جادسي اللي هي، وهي اسم الأوتيل عندي اللي هي كونلو كينجستون هوتيل في منطقة الفاتح. تمام، 72 دولار. طبعا كل الخواص اللي احنا قلنا عنها موجودة، هاي عندي طبعا موجودة على، لو بدكم تشوفوا على الخريطة، هو هنا هاي الخريطة تاعته في المنطقة هذه، شايفين هاي مكانه على الخريطة، هاي مكان الأوتيل على الخريطة. لو حابين طبعا تشوفوا وين الشوارع وين الأماكن تعرفوا أكتر، كل ما بعدنا الخريطة لأبعد توضح الصورة. شايفين هاي عندي هنا يونيكابي، هاي عندي هنا بالك، هاي عندي هنا مستشفى، في عندي هاي هستني مستشفى في المكان هذا. هاي عندي في منطقة الفاتح، وهي عندي جامع الفاتح في المنطقة التالية. نكمل تمام مع الأوتيل. نشوف إيش عندي صورها. طبعا تقييم، هاي عندي سامر من الإمارات أو سمير عامل لي تعليق very good، يعني تعليقات مميزة. هاي هذا عندي من الصين أعتقد أو اليابان، يعني مبسوط جدا، من أكثر من دولة من دول العالم. هذه شايفين كيف معطيني تقييمات مميزة، وعندي النجم 4 نجم. خلينا نشوف صورها لهذا الأوتيل. هي عندي الأوتيل كشكل الأوتيل. تمام، هذا بالنسبة لهذا الأوتيل. طبعا بتقدر انت بتفوت على الموقع اللي هو موقع أجودا أو موقع تريفيو، تقدر تبحث وتطلع منه اللي هو الإقامات أو اللي هو الشقق المفروشة. تمام، تابعونا حتلاحظ كل يوم في جديد من هذه الشقق المفروشة. شكرا كتير لكم.